تعال لحق على الثاني، تعال. لحق على الثاني. هاي وراك شنو صغيرة. ايه صادق يمك. تعال تعال. يلا مصور. غير تحكي تعرف الناس علينا. شمرة شمرة يلا عمي. صيادة اثنين، جعفر ركاض البهادلي واحمد حبيب البهادلي جاي يصيدون. هسه احنا على طريق سيد منيل. بارك الله بيكم. اجى ابو خابوص هاي. اسمع اسمع، رحنا للصيد واحنا طبينا بالمشروع، وهذا حيث من حيث نحكي عافية من رحمة الحسين ومن حيث هذا السمك. كذا انا مزفر كذا انا ومن دخل بس انا مو ومن حيث هيك مرة صدنا، واليوم الاخوي صاد سمكة، نوع السمكة قطان. هذا قطان؟ اي. يوم الصادها قال يا اخوي شقكها خليني ناكلها. هاي وحده، هاي وحده وراك. يا اخوي اليوم شقيتها يا اخوي هو نور دوبيه. دقوا شنو هاي؟ الماسة. اوي انا شفتها دوت بوشي. تاكل الماسة؟ اسمع ما ادري هاي من محيط الاطلسي، ما ادري من فلك الله. شنو هذا؟ يا اخي ما توقف، حتى بالطين ما توقف. اخوي ما انا كضيت، هو يصيد شكو. يلا وانا لقفتها وهي قالت انت شو تريد مني؟ قلت انا كل شيء ما اريد منك. واذا انا شقيت بطنها وهي تحاكيني. تنطق بالكلام. واليوم لصيدا وانا اخويا وهي قامت تشرح لي، قالت انا كل شوية اجيك بهذا البكان اذب لك 7 المازات. ومن وراها صرت تاجر. ايه ما ليش مع وادين؟ لا تاجر مع نحوله. هاي وين تنشر اقول لك؟ هذول الصياده العمالقة، شوفهم احمد حبيب، جاسم داخل راضي، جعفر ركاض، صحن فريح البهادلي. وين صدتم؟ انا طاحت ايدي. هو زين. تعلم تعلم. طاحت ايدي عمي. صير رجل، صير رجل. صير رجل ابويا، صير رجل. هذا شنو هذا عندك؟ هذا احمد حبيب هل بالماء، شوفوا خطيه. عافية يا الله. هذا جيتنا الباسي. شو؟ جيش هذول.